الفنان الكبير أحمد مكي، انتظروا قدر الله الكبير. نحن نعيش في أيام فتن وزلازل وبراكين وأحداث عظام جدا تحتاج منا إلى إعمال العقل لما هو قادم، ورسالة خطيرة جدا في الحقيقة وفيها معاني كبيرة جدا. أتمنى أنك تسمع الفيديو للنهاية لأن لنا تعقيب على كلام الفنان الكبير. لكن قبل ما أخلي بينك وبين هذا الفنان، أتمنى أنك تزين التعليقات بالصلاة والسلام على النبي محمد، ولا تنسى ذكر الله تبارك وتعالى، وأن نكسر جميعا من الدعاء لإخواننا في السودان وفي لبنان وفي غزة وفي كل مكان، إن ربنا سبحانه وتعالى يعجل بفرجه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. فاصل قصير جدا ورسالة عظيمة جدا من فنان قدير، الفنان أحمد مكي. أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. في نذر ربنا نزلها كتير، الأعمى يشوفها، زلازل، براكين، خسوفات، أوبئة. احنا عايشين في وقت نذر. الله سبحانه وتعالى من رحمته بينزل النذر قبل الأحداث العظام، واحنا داخلين على حاجات عظيمة واضحة جدا. والكلام ده مش كلامي أنا بفتي، الكلام ده موجود في الدين. اللي جاي لازم الإنسان يحدد فيه موقفه كأنها فرصة لأن الناس ترجع للطريق السليم. الطريق السليم أقصد بيه طريق الله من غير أي أجندات. طريق الله هنا فعلا لو سليم مش هيبقى فيه تنازع ومش هيبقى فيه أحزاب أبدا، استحالة. بسم الله الرحمن الرحيم: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. صدق الله العظيم. مفيش وضوح أكتر من كده، كلام واضح وصريح. لو أنت قاعد في بيتك، قاعد في بيت عيلة وعندك شقة في بيت العيلة دي، ودخل عليك مجموعة بلطجية، ضربوك قدام مراتك، اغتصبوا مراتك، قتلوا شوية من عيالك، خدوا شوية من فلوس، عملوا كل استباحوا البيت. هل هنا هتقف تتكلم وتشجب وتندد؟ هل ده وقت كلام زي ده؟ لما يجتمع العيلة اللي في البيت العيلة دول يقفوا لك عند الباب ويقعدوا يشتموا فيهم، هل ده كافي؟ هم بيبلطجوا. البلطجي معروف لازم يصحى، لازم يباد. أول رئيس وزراء مسك عندهم في إسرائيل كان من أول تصريحاته بمنتهى الصراحة والفجاجة، وعادي الناس عدت الكلام عادي، والموضوع ده ما اتمسكش إنه إرهاب. قال إن قوتنا، معنى الكلام يعني إن قوتنا الرئيسية ليست في سلاحنا النووي، ولكن هي في قدرتنا على تفتيت أكبر 3 دول عربية بالترتيب ويخشوا على الباقي بعد كده: العراق، سوريا، ومصر. واغلب المخطط حصل بالفعل. ولما حصل في العراق نفس الموقف المخزي، مفيش حد بيتدخل. سوريا نفس الكلام، ما حصلش وحده والناس خدت موقف خالص، اتاكلت. في قصه انا فاكرها كويس جدا، كانت مأثره في نفسيتي من وانا طفل صغير، كان اسمها اكلت يوم اكل الثور الابيض. القصه دي بتحكي الواقع بالملي، مرعبه. هو الواقع بتاعنا. اسد وثلاث تيران، واحد ابيض واحد اسود واحد احمر بني، يعني حب ياكلوا انه مش عارف، يعني اتحادهم فيه قوه. راح للبني والاسود، قال لهم الابيض ملفت، بيلفت نظر الاعداء ليكم وبيتكلم عنكم وحش، سيبوه لي اكله ويبقى لكم المرعى مفتوح، رزقكم يزيد وانا اكل نستفيد. عملوا صفقه معاه وسابوه له، كانوا فعلا. وراح للبني قالوا احنا لوننا زي بعض، الاسود مختلف، سيبهولي وكذا وكذا. عمل نفس الموقف لحد ما جه يوم الاخير وجاع وراح للبني. البني لحظتها فهم، قال اكلت يوم اكل الثور الابيض. انا عايز اقول لكم على حاجه، ان هم الاحبار عندهم اللي مذاكرين التوراه كويس قوي عارفين جدا ان الحركه اللي بيعملوها الصهاينه دلوقتي دي بدايه الزوال. ده وعد الله حق، وعمره ما يخلف ميعاده ابدا. يعني لازم ناخد بالاسباب. دلوقتي وقت حساس، يا تاخد طريق الله يا تاخد طريق الشيطان. ليه بقول الشيطان؟ لان الصهاينه هم جيش الشيطان، اللي مش فاهم يدور ويبحث. دي الحقيقه. اللهم بلغت، اللهم فشهد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي، أنا رفيق لولح. اللي بيشوفني لأول مرة أشرف باشتراكك في القناة ولايك وشير للفيديو. يعني بنقول تحية كبيرة جدا للفنان أحمد مكي، الفنان صاحب الدم الخفيف ويعني الأعمال الجميلة، اللي يعني مشهور طبعا بالكبير. طبعا هو كبير وأعماله حتى كبيرة وأعماله جميلة جدا وفيها رسالة جميلة جدا. الحقيقة الكلام اللي بيقوله الفنان كلام مهم جدا وكلام خطير جدا، إنه فيه أحداث دائما بتسبق الأحداث الكبيرة، أو في إنذار بيأتي من الله سبحانه وتعالى. وده من جملة رحمة الله رب العالمين بالناس، إنه سبحانه وتعالى يعطيك إنذار حتى ينتبه، حتى تنتبه. يعني إذا كنت غافلا انتبه، إذا كنت في طريق مش مظبوط راجع نفسك وشوف الحقيقة. إحنا في الحقيقة من عظمة الإسلام إنه يعني سبحان الله، ربنا سبحانه وتعالى فتح لنا أبواب الرحمة وأبواب التوبة والعودة إلى الله سبحانه وتعالى مهما كانت يعني الأخطاء اللي إحنا وقعنا فيها. وكمان إحنا لن نكون أقوياء إلا إذا يعني صرنا كما أراد لنا رب العالمين، إن إحنا نكون يعني يد واحدة، قوة واحدة، إن إحنا يعني ننصر الحق بكل ما نستطيع، وإنه نصرة الحق والوقوف إلى جوار الحق لن ينقص من العمر شيئا. يعني أتذكر مقولة للدكتور حازم صلاح أبو اسماعيل فك الله أسره، كان يقول إن الشجاعة لن تنقص العمر يوما، مش هتنقص من عمرك يوم، والجبن لن يزيد أو لن يطيل في عمرك ساعة. كلام خلصان. يبقى إذن الموضوع إن إحنا لابد إن نتسلح بالإيمان وبالعودة إلى رب العالمين، ونشوف إحنا مطلوب مننا إيه. مطلوب مننا إن إحنا نكون يد واحدة، قوة واحدة، عشان نقدر يعني نرد على الأعداء اللي هم واضحين وضوح الشمس، اللي هم بيحاربونا بالليل وبالنهار، وعملوا كثيرا على تفكيك الصفوف بتاعتنا، عملوا كتير على إن هم يقسموا وحدتنا عشان يقدروا إن هم يعني ينتصروا علينا، لأنهم عندهم مبدأ معروف ومشهور جدا، هو مبدأ فرق تسد. فرق تسد. لن يستطيعوا أبدا بحال من الأحوال إن هم يتمكنوا من الأمة إلا في حال إن الأمة تتخلى عن المبادئ التي يعني كتبها الله لنا وأمرنا بها في كتابه وفي سنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، وأن الله تبارك وتعالى يقول أن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. يعني يقول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في تودهم وترحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعت له سائر الأعضاء بالسهر والحمى. يعني في حديث، يعني وإن كان في سندها ضعف، هو يقول الحديث بيقول أو الأثر يقول إنه من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. ليس من المسلمين من لم يهتم بأمرهم. ويعني إحنا حاجة واحدة، وإن الأمة على مدار التاريخ بتاعها كان إذا كان في اعتداء على حد من الأمة بتكون الأمة قوة واحدة، يد واحدة، عشان تقدر إن هي ترجع هيبتها ومكانتها. يعني أتمنى من الله سبحانه وتعالى إن إحنا يعني لا يصدق فينا أو لا نكون من الذين قال عنهم النبي صلى الله عليه وسلم إنه سيأتي على الأمة زمان يعني تكون كالقصعة المستباحة. يعني يوشك أن تتداعى عليكم الأمم كما تتداعى الأكلات إلى قصعتها، فقالوا: أو من قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير، أنتم كتير جدا، ولكن غثاء كغثاء السيل. ولا ينزعن الله مهابة من قلوب عدوكم منكم ولا يقذفن في قلوبكم الوهن. فقيل: ما الوهن يا رسول الله؟ إيه الوهن ده؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. حب الدنيا أصله أو يعني أصله كله خطيئة. حب الدنيا أكبر أمر يجعل الإنسان يعني يضحي بالغالي والنفيس، رغم إنه في الحقيقة طبعا هذا لا إشكالية فيه في مسألة حب الدنيا، إنك تعيش كويس وتاكل كويس وتشرب وتلبس كويس. لا، ده حب الدنيا اللي هي تملأ كيانك، تملأ حياتك، تجعلك تفرط في الثوابت اللي أنت مفروض تكون حريص عليها. يعني في الحقيقة كلام ورسالة مهمة جدا كانت من الفنان الكبير أحمد مكي. وفي النهاية هي دي كل الحكاية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.